قل انما انا بشر مثلكم يوحى الي انما الهكم اله واحد فمن كان يرجو لقاء ربي فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه احدا الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث من كنا وجد فيه حلاوة الإيمان أن يكون الله رسول عفو مما سواهما أن يحب المرء لا يحب إلا لله أن يكره أن يعود في النفر كما يكره أن في النار متفق عليه أيها الإخوان قال الله تعالى لكل أمة لكل أمة جعلنا من سفن يسكر اسم الله على ما رزق فهمة الأنام فإذا أكم الله آهد فله أسم وباشر المخبتين الذين يجد ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما سبهم مقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله قال الله تعالى في كلام المجيد أفرقاني الحميد ربي حبلي من الصالحين فبسره بغلام حليم فلما بلغ معه السعية قال يا بني إني أرى في المنام أني أصبح فانظر ماذا ترى قال يا بني ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلم وتله للجميع وناديناه أي يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نزل المحسنين إن هذا لهو البلاء الكتاب المبين وفضينا عظيم وتركنا عليه الآخر سلام على إبراهيم كذلك نَجْزِي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله اكبر ولله الحمد قال اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ما هي العزه يا رسول الله قال هي سنه ابي ابراهيم قالوا فعلنا فيها يا رسول الله قال كل شعر حسنًا. قالوا السوف يا رسول الله قال بكل, بكل شعر من السوف حسنه الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر ولله الحمد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما اجلنا من امر احب الى الله من الدم فانه ياتي لا ياتي يوم القيامه بقرونها واسعارها واجلاتها. وان السماء لا يدعو من الله لمكان قبل ان إلا الله والله أكبر, والله أكبر, والله أكبر والله الله أكبر ولله الحمد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من وجد سعة ليعيد فلم يضحي فل... الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله قال الله تعالى في كلام المجيد كاني حبيب لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولا شيء التقوى منكم كذلك سكر حالكم ولتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله أكبر. اكبر ولله الحمد اصل ما اوحي اليك من الكتاب واقم الصلاه ان الصلاه تنحى عن الحش المنكر ولا ذكر اكبر ولزوم مع واحد الاسلام ان الذين يكسبون الاسلام سيجدون بما كانوا يقترفون الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر ولله الحمد واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر ولله الحمد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر ولله الحمد الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا من يهد الفلاح مضل ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ونبينا مولانا محمد عبده ورسوله ارسله بالحق <applause> بشيرا ونذيرا من يعطي الله ورسوله فقد رشد ومن يعصي ما فانه لا الا نفسه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين Alhamdulillah, allah barilah lama maju ajar ajar zuriyeti. Malu nabi, sallallahu alaihi wasallam. Arka muhammadi, ummati, Abu Bakar, dari Allah taala, wasya kumhayatul mardiyal Allah taala. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر ولله الحمد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر ولله الحمد واخذ مال رضي الله تعالى وفاطمه السجدة النساء للجنه رضي الله تعالى عنها الحسن والحسين السجدة شبابي اهل الجنه رضي الله تعالى عنهما وحمزه اشد الله وحمزه رسوله اللهم اقبل عباس رضي الله تعالى عنه وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا، الله الله يا اصحابي لا تتخذ مغفرة من بعدي، فمن احب فليحب احبهم، ومن ارقى لهم بالموت وخير امتي خلدي، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم، والسلوك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد سبحان الله جل جلاله اللهم اجعل المسلمين اللهم احفظ المسلمين اللهم احفظ البيت المقدس من اليهود اللهم احفظ البيت المقدس من اليهود واجعل المسلمين اللهم دميت يا رسول الله اللهم